في صحفة باش نكسر عظمتين، باش نزيد sachet سكر فانيليا وكيس سكر عادي. الكيس تستعملوا الكيس اللي عندكم. باش نركضهم بالقدا لين يتضاعف الخليط ويبيض. نزيد كيس زيت نباتي وكيس حليب ونخلطهم بالقدا. في صحفة أخرى باش نغربل النواشف، حطيت زوز كيسان وربع فرينة، باكو خميرة متاع جاتو، زوز مغارف كاكاو ورشة الملح، وباش نضيفهم للسوائل اللي كنا حضرناهم ونخلطوا كل شيء مع بعضه بشوي بشوي باش ما نهبطوش الخليط. زدت مغرفتين قهوة سريعة الذوبان، ولا تنجموا تعملوا قهوة عربي. بعد باش نصبهم في moule مغلف بال papier cuisson، عملت هاك الخط بالزيت، رشيت عليه اللوز مهروش والشوكولاته، نجموا تخلوه بلاش، ودخلته لل four على 180 درجه مده 40 45 دقيقة لين يطيب. بعد نحوه من ال papier cuisson ونزينوه بالشوكولاته، وهكا يكون الكيك متاعنا حضر.